مصفي الصوت أو ما يسمى أيضا ببوب فلتر يختلف من حيث أشكاله، لكنه في نهاية المطاف يؤدي نفس الوظيفة. وفي حلقة اليوم إن شاء الله سنقوم بصناعة واحد خاص بنا بأقل تكلفة ممكنة. وحتى إن لم يكن لديك أي ميكروفون فقد وضعت لكم آخر الفيديو تجربة تبين أهمية هذا الأخير، وبالمناسبة فيمكنك الحصول عليه من مواقع التسوق العالمية، ولكن ما الداعي لذلك؟ وخاصة أن ثمنه يكون مرتفعا إذا كان بإمكاني أن أصممه أو أن أصنعه. وما نحتاجه الآن هو 8 قطع خشبية من هذا النوع. نقوم بإلصاق واحدة مع الأخرى بهذه الطريقة، مع الحرص على أن تكون القطعتان متعامدتان تماما. بعد ذلك نقوم بجمع القطع الأربع بعضها إلى بعض حتى نضمن ثبات هذه القطع جيدا. بعد ذلك نحن نحتاج لهذه القطعة المعدنية الغنية عن التعريف. نقوم بعد ذلك بتغيير شكلها قليلا ليصبح الانحناء فيها مناسبا لشكل الميكروفون، ثم بواسطة قلم نقوم بتحديد المسافة أو محيط هذا الميكروفون، ثم نأخذ بعد ذلك أنبوبا أو أي شيء مناسب يتوفر لديك في البيت، ثم نقوم بتقطيعه حسب المسافة التي حددناها من قبل، ثم نقوم بتركيب رؤوس البرغيين في طرفي هذا الأنبوب الصغير الذي قمنا بتقطيعه لنحصل على هذه النتيجة التي تشاهدونها الآن. ثم بعد ذلك نقوم بثقب هذه القطعة المعدنية من الوسط تماما كما تشاهدون. نحتاج أيضا لقطعة خشبية صغيرة نقوم بإلصاقها جيدا بواسطة الغراء على الإطار الذي قمنا بتحضيره، ثم نثبتها جيدا حتى نتأكد من ثباتها ونضيف القليل من الغراء هكذا. بعد ذلك نحن نحتاج لبرغي صغير ولرأس مثقاب بهذا الحجم تقريبا، ثم نقوم بثقب قطعة الخشبية وتثبيت القطعة المعدنية بواسطة البرغي على القطعة الخشبية بهذا الشكل كما تلاحظون. بعد ذلك نحن بحاجة ل4 قطع خشبية أخرى. نأخذ القياسات المناسبة لكل قطعة خشبية ثم نقوم بتقطيعها لنحصل في النهاية على هذه القطع الخشبية، لكن شكلها يبدو غير مناسب، لذلك سننتقل إلى مرحلة أخرى هي مرحلة الصباغة. ليكون إذن هذا هو الشكل الشبه النهائي لجهازنا الصغير. ونأتي الآن إلى أهم قطعة بهذا الجهاز، وهي قطعة القماش التي ستوضع فوق الإطار الذي قمنا بصناعته. وحتى نفهم جيدا فدور هذه القطعة ليس منع الصوت بل منع الهواء أن يصل إلى الميكروفون، لذلك ينبغي على القطعة هذه أن يكون فيها مسام تسمح بمرور الهواء وليس قطعة قماش تمنع مرور الصوت. لذلك قمت باختيار قطعة القماش هذه الموجودة بحامل الأقراص المدمجة، فهي تتوفر فيها هذه الشروط. أما أنت فيمكنك اختيار قطعة ثوب أخرى من مصدر آخر، المهم أن تكون فيها هذه الشروط تسمح بمرور الصوت. مثلا الأكياس التي نشتري فيها الأشياء من المحلات فهي فيها هذه الشروط أيضا. الآن فنأتي لطريقة تركيب هذه القطعة التي قمنا بتقطيعها. بواسطة مسدس الشمع نضع القليل من الغراء على الإطار ونقوم بتركيب هذه القطعة بهذا الشكل، ثم بواسطة القاطع نقوم بتحديد أطراف هذه القطعة أو قطعة القماش، لأننا سنقوم بإلصاقها من الجانب الآخر للإطار. وأظنكم فهمتم المبدأ الذي سنقوم بإلصاقها به، حيث سنقوم بإلصاقها من الجانبين الأمامي والخلفي، ونقوم بعد ذلك بتغطية كل تلك الجوانب البارزة بواسطة القطع الخشبية التي قمنا بتقطيعها مسبقا. إذا لاحظوا جيدا هذا هو الشكل النهائي قبل أن نقوم بإلصاق القطع الخشبية الأخرى، حيث قمت بإلصاقها بشكل متقابل من كلا الجانبين الأمامي والخلفي. الآن يأتي وقت إلصاق هذه القطعة الخشبية الصغيرة بواسطة مسدس الشمع أيضا. نقوم الآن بإضافة القليل من الغراء هكذا على ذلك الجانب، ثم نقوم بإلصاق القطعة الخشبية. ولاحظوا جيدا كيف قامت بإخفاء ذلك العيب الذي كان بارزا، وكيف أصبح شكله يبدو احترافيا من الأمام. بنفس الطريقة نقوم بإلصاق القطع الأخرى، ولا ننسى أيضا إضافة بعض القطع المطاطية فوق القطع المعدنية لحماية الميكروفون من الخدش. والآن أصبح جهازنا جاهزا لتركيبه على الميكروفون. كل ما عليك فعله هو تقوم بدفعه نحو الأعلى بهذه الطريقة حتى يستقر في مكانه، وبذلك تكون قد حصلت على مصفف صوت بأقل تكلفة ممكنة، وكذلك بجودة عالية وثبات مناسب، وحتى المظهر يكون احترافيا شيئا ما. وكما أخبرتكم فأشكال هذا البوب فلتر أو هذا مصفف الصوت تختلف حسب الميكروفون، ولها أشكال كثيرة جدا، لكن الآن أنت لديك الفكرة ولديك القدرة على صناعة واحد في المنزل، وهذا هو المهم. الآن فكما وعدتكم في أول الفيديو نأتي إلى تجربة هذا الأخير على الحاسوب حتى نعرف ما هو الفرق الذي يحدثه هذا البوب فلتر. إذا
إذا حتى يتبين لنا أهمية هذا المصفي سأقوم بتجربتين سأنطق فيهما كلمة بوب 3 مرات في كل تجربة. وكلمة بوب هي كلمة يخرج فيها الهواء من الفم بشدة ويظرف الميكروفون إذا لم يكن عليك حاجز بينهما، ولذلك تسمعون هزات كثيرة جدا. لذلك سمي بالبوب فلتر، أو يصفي الصوت لكل الكلمات التي يكون فيها خروج الهواء واصطدامه مع الميكروفون حتى لا يصل إلى أذن المستمعين. أبدأ التجربة الأولى بدون هذا المصفي. فلتر فلتر البوب فلتر، يعني معذرة تجاوزت البوب فلتر من 3 مرات إلى 5 مرات، لا بأس. سأعود التجربة الثانية. بوب فلتر بوب فلتر البوب فلتر بوب فلتر. إذن لعلكم لاحظتم جيدا الفرق بين كلمة بوب هنا وهنا، كيف أصبحت هنا مناسبة وتسمع بشكل مريح، أما هنا فهي بشكل غير مريح. آمل أنكم استفدتم من هذا المقطع، وإلى هنا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله، ونسأل الله تعالى أن يشفي جميع مرضانا مرضى المسلمين، وأن يرفع عنا هذا الوباء، وباء كورونا. والسلام عليكم ورحمة الله.